قلقني ولعب لي على ال moral هذا الفريجيدير، وما حبيتش نقي حتى نشري له بعض المنظمات اللي تطلع لي ال moral، واكيد راح نربح بها البلاصة وكامل. حبيتوا تعرفوا النتيجة؟ نقول لكم قبل هذا صباح الخير عليكم حبوباتي، ولا مساء الخير، نحبكم ونموت عليكم. ما ننساش تصليوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وكما راكم تشوفوا راني متحلفه اليوم في الفريجيدير، شاركت معكم المشتريات. درك هنايا راح نغسلهم الصح ونقطرهم ونستقطرهم من الماء ونروح نقي هذاك الفريجيدير. شوفوا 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 من قبل رمضان ما نقيته ما درت به وخليته. على بالكم صدقوني بنات والله من نجي نطفو نقول لا لا حتى نشيلو المنظمات هكا باش ندير له فيديو ويشوفوا يعني كيفاش التنظيم يقدر يعني يغير حاجة سبحان الله 360 درجه. تربحي l'espace، يعني راح تكون منظمة اكثر. ويا خوتي طلع ال moral هذا كي تطلع عليه تحسبي راك طليتي على la tour Eiffel. كيعود منظم وكيعود ماشي منظم، غير نحلو دقيقة بعد نقفلو. المهم هذا هي المراة مسكينه ويا حليل النساء، اقسم بالله ربي يعيننا. شوفوا تخمم في الفريجيدير، تخمم في الطياب، تخمم في الغسيل، في التسياق، في ال ménage، في طباق القش، في غسيل القش، في غسيل الماعن، في التحفيظه تاع الولاد، تحفظي الولاد. اذا كنتي خدامه كيما انايا، malgré راني في الدار بصح راني خدامه في مواقع التواصل الاجتماعي، من نجي نصور الوصفة هذيك يعني ندي شحال من ساعة، وخاصة يعني الماعن يقعدوا هكاك ولا يتراكموا فوق بعضاهم. المهم المونتاج، نجاوب على les commentaires، لازم نكون active ولا نشيطه في المواقع. المهم ربي قدرنا. المهم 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 شوفوا ديما ماما تقولي لي طالي تقولي المهم و l'essentiel. ربي معانا. شوفوا هاد le produit هذا اول مرة نستعمله، هو خصيصا للثلاجات ونعسته لي وحده يعني vraiment صح روعه. شوفوا دوك هادوك النقط الصفر وهادوك الخطوط ولا لا ما على باليش انايا، كلش ينحيه. واش نهي انايا حبيت ندير له ترغوينه باليزيس هكا باش يعني ننظفو اكثر واكثر. هذا ينحي beaucoup plus، انا شفتو يبيض الحاجة وينحي هذيك الصفوريه هكا. انايا التجربة تاعي معاه لاول مرة. المهم كيما شفتو نحيت هذوك les étagères، رغونت عفوا، ودكا راني نمسح فيه. المهم شوفوا هذه الشيء سطر خصيصا كي راح يعني نبدا ننظف هذا الفريجيدير، نص كيما نقولوا حنايا بللته ولا سردته، ونص خليته شايح باش نعاود نشيح به الفريجيدير. ودوك تشوفوا البنات الفريجيدير كيفاش خرج، شفتوا كأنه هذا وين شريته جديد، حاجة هاك نقطة مش مليحة ما قعدتش فيه، ولا كامل يلمع ويشعل. الحمد لله ربي يعطينا صحايحنا. انا يدالي وقت لانه كنت نصور عليها، دالي وقت شوي بصح واحدة كنت نصورش دقيقة بعد هكا تنقية وتحطو الهيه وتتمتع بهذاك المنظر. قلت لكم خير من la tour Eiffel. والله يطلع ال moral صح. من بالك الفريجيدير كيعود نظيف هذا الباب ولا جهة تاع الباب، عاودت يعني نحيت لها هادوك كامل هادو les trucs تاعها ولا ما عرفتش يسموهم، عاودت غسلتهم. هاي ليكم النتيجة. كنت شاركت معكم هاد الطابيات هادو تاع الفريجيدير، جاوني صغار شوي بصح ملاح وعجبتني، يعني ما فيهمش les couleurs بزاف وهذيك النواور واحد ما نحبهمش هادو، يعني لقيتهم ناقصين شوية هاد les boîtes حتى نزيد نشري. المهم يعني حاولت ننظم قدر المستطاع، مازالوا لي يعني قضية. هاي ليكم شوفوا على بالكم اني هنايا هكا برك قدمت لكم هادو les boîtes ولا العلب هكا باش تشوفوهم، بصح قعدت مساحة من وراهم ما شاء الله. شوفوا واش مازال يعني يخصني هادوك، يعني القرع تاع الزجاج ولا ال pailles تاع الزجاج للهريسه ولا الطماطم ولا confiture، وكذلك مازالت لي هذيك القريعه تاع الحليب تاع الزجاج ثاني نشريها في ال noir هكا. المهم نشري فيها noir كيما نشوفهم يتباعوا. وحاجه اخرى هنايا مثلا كيما الياغورت خاص الحليب كامل ندير لهم حتى هي بيضة كيما هكاك نحط فيها. هذا مكان الخضرة كذلك ما عنديش بزاف بزاف. المهم حاولت نعتلكم قبل وبعد، وشحال مليح التنظيم يا البنات، وشحال مليح والله. حتى بصح نزيد نشري les boîtes كل مرة نخرج نشري حويجه ولا زوز هكا باش تنظم لي الدنيا. قولوا لي رايكم بكل صراحة حبوباتي، ونقول لكم انتظروني. السلام.